मोहम्मद रिजवान साहब आप तशरीफ़ लाएं, आयात नूर से हमारे कुलूब अज़हान को मुनव्वर फरमाएं। नारे तकबीर, बुलंद आवाज से नारे का जवाब दीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكيها قد أفلح من زكيها وقد خيب من دسيها كذبت ثمود إذ انبعث أشقاها بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم माशाअल्लाह सुभान अल्लाह।